بسم الله بسم الله ما شاء الله. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد الإخوان، عرض عليكم واحد تويوتا هيليكس للبيع 2010، موديل 2010، 10 الخيل، الضريبة ديالها 13000. طوموبيل باقا مليحة، واخا ضاربة شوية الطريق، ضاربة الطريق عندها 400,000 كيلومتر، ولكن طوموبيل باقا جديدة، صباغة d'origine نقا. أنا غنشوفو معكم الإخوان. نديرو بها دورة كما كتشوفوا معايا الإخوان. ما عندي ما نقول، طوموبيل ما فيهاش شي ضغطة ولا شي حاجة، نقية. نديرو معكم الإخوان دورة، من بعد غادي نديماريو ليها ونشوفوا الموتور ديالها، شوفوها من الداخل. انتم الإخوان كما كتشوفوا معايا. النقا كاين ديال الجفنه ديالها الاخوان. ما تصيرش عليها الدرهم. اللي باغي يخدم الاخوان، خاصة pick-up تويوتا هيليكس، ها هي الخوت. بزاف ديال الناس كيسولونا، وانا كنفضل نعرضها للجميع، واللي محتاج ليها راه ال garantie راه كاينه الاخوان. كما كتشوفوا الصالون ديالها ها هو، الطابلو ديالها. حاولوا الاخوان نقربوا منكم الصورة، بحكم الناس كتكون بعيدة شوية، عارفه اشنو كيشري واشنو كيشوف. هانتوما الاخوان كنحاول هذاك الضوء اللي شاعل الاخوان راه ديال الباب مفتوح. انا غادي ندير معايا الطوموبيله ديال الاخوان ونشوفوها، نفكوا ال capot ديالو، نشوفوا الموتور. مرحبا بكم، بسم الله. Et voilà، شوفوا الاخوان الموتور ديالها، الصالون ديالها واش شفناه، الطوموبيله اللي درنا بها. وصلنا دابا الاخوان للصح الموتور. ها الموتور الاخوان، ايد وحده مولاها كيقول طوموبيل جديدة. مولاها كسيري ليها واحد شوية. لا واصل تفوت حمراء. ها انتم الاخوان حنا مكسيرين ليها الشيت ديالها كامل، ما كاينش دخان نهائيا، ما كتفيني ما والو، ما كتخرجش الدخان نهائيا. ما كسيري واحد شوية با كبير. شفتوا معنا الاخوان الطويوطا اللي عارضين لهم البيع الاخوان، البيع ديالها 14,700,000 فرنك، 147,000 درهم. هذا الثمن البيع، وهو مولاها عطاه 14 ما بغاش يبيع، عطاه 140,000. ها هي الطوموبيلات السهلة الاخوان. مرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.